عشاء. دلع المكان، دلع. مع أجواء رأس العام، مع الأجواء الجميلة. Hi. Hi, sir. How are you? Fine. Good? Good. Sorry. بعد ما سجلنا وخذنا غرفتنا، طبعا مشروب الضيافة. رائع بالزنجبيل. الحمد لله. بسم الله. ما شاء الله ما شاء الله. أوه ما شاء الله. أوه دلع دلع، الغرفة دلع. نشوف الحمام. أوه هذا ما نحتاجه، هذا ما نحتاجه. نطلع نشوف البلكون. نجلس مع صحن الفواكه، وأهم شيء في صحن الفواكه حاطين الموز. هذه سامبلز، يمكن دعاية. خلينا نجربهم. بسم الله. ها؟ فاير وورك. ها؟ ايوه اخذنا في الركشه، جوله ركشه.
الفندق، صليت الظهر والعصر. هذا على الهني مع الركشة، جولة فيه، بروح اشوف البيت. Where are you from? Kochi. Here. What's your name? Aziz. Aziz. How are you? I'm good. Good. Where you work before? Before I worked in Sharjah Rotana. You work on Sharjah Rotana. Sharjah Rotana. MashaAllah. Which year? In 2005, 2006 and 2007. Good, good, good. شارجة روتانا. هذا اليوم خامس شخص التقيه يكون شغال في دول الخليج. الرزق يا جماعة. شكرا عزيز، ثانك يو. عشان كذي انا لما جيت اركب الركشة شفت عزيز عامل علم الامارات على الركشة. الان عرفت السبب، لانه كان يشتغل في الامارات. نزلت من عند عزيز وجيت على البحر. بصور كوشن عند الغروب، كوشن عند الغروب. هذه الشباك الصينية للصيد. Tomorrow morning. بنجي بكرة الصباح أو في يوم آخر لتصوير المكان. هذه بالطريقة الصينية، الشباك هذه ينزلونها بالحجر وبعدين يطلعونها بالسمك. في شيء مهم في كوتشي او في الهند عموما، ما تحس بالوحدة. أكمل مع عزيز. يلا يلا يا عزيز. ليس عزيز، عزيز هناك. حياة بسيطة، مدينة جدا بسيطة كوشي. جولة مسائية مع عزيز في الركشة في كوشي في ولاية كيرلا. وصلنا إلى الشاطئ، عزيز جابنا إلى الشاطئ. طبعا وسيلة النقل هني هي الدراجة النارية والركشة.
الشمس تغرب. صديق هذا. راح نمشي شوي ننزل على الشاطئ. طبعا الشاطئ فيه اعشاب كثيره. الأنوار والزينة والمطاعم كلها عشان السنة الجديدة 2024. سهل جدا بسيط، تدخل كل مكان وتوصلك بسرعة وبدون عناء الزحام. You are live now. Yeah. What's your name? Suraj. Suraj. Yeah. You are from Kochi? Yeah. The prime nature. This is a facility in the hotel. This one. This one is the Chinese fish night. This one. Straight to the Matanjiri Bazaar. Straight one. Matanjiri. This is the Guji one. It's okay to be in the channel, in my video channel. Yeah. Okay. Yeah. No problem. No problem. صراحة المكان جميل جدا، الفندق رائع، تحفة، الفندق تحفة، والناس روعة. الناس في المكان أو أعتقد في كيرلا طول اليوم أنا ألتقي ناس حسهم بشوشين. نترككم شوية من الصوت مع صوت خرير الماء. زي ما قلت الناس بشوشين جدا. بعرفكم على الاوتيل اللي انا فيه. هاي. Hi sir, how are you? Fine. Yes. What you tell me? Yes, this is Fragrant Nature Hotel and we are in Cochin in Kerala. Okay, and this is a boutique hotel. So it's a 5-star property and you have many activities here. You can see around. There is so much sightseeing options in this area. You shouldn't miss that. Thank you, Safin. Thank you so much. Thank you. It's amazing. You didn't say it. I miss it. It's amazing. Yeah, it's amazing hotel. So it's a 41 rooms. We have a 3 categories there. Before that, what's your name? My name is- Naveen. My name is Naveen. Nice meeting you, Naveen. Okay, we have a 41 rooms, sir. 3 categories there. We're staying in the second category. Yes, sir. Next time, Next time, please come with your family. inshallah. Thank you. Thank you. Bye. Happy New Year. Happy New Year. Huna
مع العشاء. المنظر من فوق الأوتيل الطابق الخامس، مكان رائع جدا والجلسة رائعة جدا. وهذا حمام السباحة. نحن فتنا الكريسماس وباقي لنا يومين على راس العام. fragrant nature. اكتشفت هذا الدرج، درج دائري، ما اعرف وين راح ياخذني، بس شكله راح ياخذني الى مكان جميل. واو واو، انظروا هذا المينا والبوارج. هذا الحوض من هناك، وهذا مكان العشاء والموسيقى الجميلة. هذه 7 مساء تعلنها ساعة الفندق، وراح انزل هذا الدرج الدائري. مكان العشاء في الفندق رائع جدا. تحت برج الساعة اللي فوق الفندق مع هالموسيقى لايف ميوزك. لأنه بوتيك العدد يكون قليل، عدد الناس، ولكن اللي يشتغلون عددهم كبير. خدمة ممتازة جدا في المكان. بخليكم ونفسي عشان استمتع بالموسيقى. شوربة بروكلي، خبزتين مدلعات مع الزبدة ومع الموسيقى. مستمتع في كيرلا كوتشين. بسم الله.
معجب بالموسيقى، كل شوية أشغل الكاميرا وأخليها ناحية العزيفة، عازفين الموسيقى مع هالجلسة والأكل الطيب اللذيذ. شعور لا يوصف، شعور كده. دايما يقولوا لي ما تطلب سلطة، اليوم طالب سلطة. ترى بصراحة أنا آكل سلطة بس ما أبينها، اليوم طالب سلطة. بس رسالة حق الجماعة اللي يقولون ما تاكل سلطة. وهذا عشانه الطبق الرئيسي، خبزة نان وتشيكن بتر مسلة. هذا الصحة لنا ولكم.